مرحبا بكم مجددا متابعينا الاعزاء في قناتكم متواضعة توفيق أدراز. كما عودناكم دائما الجديد. الفيديو اليوم فيه شقه رائعة للبيع. اذا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس، خليو لنا شي اعجاب جميل ديالكم واي تعليق في صندوق التعليقات او باي تساؤل او اي استفسار. مرحبا بكم في الارقام ديالنا دائما كتواجد اسفل الفيديو. متابعينا الاعزاء، الشقة اليوم فيها 58 متر مربع، صالون، جوج الغرف، حمام ومطبخ. صاحب الشقة كان كيصلحها، يعني دار لها اصلاحات جميلة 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 جدا، finition رائع وراقي جدا، لكن باقي فيها شوية ديال ال finition، لمسات اخيرة باش تصبح جاهزة الشقة للبيع. ثمن الشقة متابعينا الاعزاء هو 40 مليون، قابل للمناقشه، قابل للتفاهم. كما كتلاحظوا هذا الصالون ديال الشقة متابعينا الاعزاء. من بعد غادي ندوزو للغرفة الاولى ديال الابناء او الغرفة ديال الزوار. الا كنتوا اول مرة متابعينا الاعزاء كتشوفوا القناة ديالنا اشتركوا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد، وفعلوا زر الجرس، وخليو لنا like وخليو لنا شي تعليق، حنا موجودين نجاوبكم عليه، وبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاهل والاصدقاء باش اللي كيهمو الامر حتى هو يشوف هذا الفيديو هذا. متابعينا الاعزاء، هذا الحمام ديال الشقة اللي فيه المكان ديال ال climatiseur اللي غادي يكون centralisé في هذه الشقة هذه ان شاء الله بحول الله. الحمام، ثم الغرفة الثانية اللي عرفت واحد دار لها زاد وسعها صاحب الشقه، دخل فيها واحد الجزء من المطبخ وحاول انه يوسعها. كما كتلاحظوا الشقة ديال الاباء هي كبيرة كما كتشوفوا معايا متابعينا الاعزاء. ثم كاين المطبخ اللي بدورو جهزوه بهذا ال marmot وعاودوا بالاصلاح كامل وعاود له الزليج ديالو كامل. والجيد جيد في هذه الشقة متابعينا الاعزاء هو الارتفاع ديال الشقه، يعني كيفوق 3 المتر و60 سنتيم العلو ديالها كما كتلاحظوا معايا. اذا متابعينا الاعزاء، الفيديو اليوم جا قصير شويه، ماشي طويل كما عودناكم، باش نكونوا دائما خفافين على قلوبكم ونحاولوا اننا نجيب لكم المعلومة. متابعينا الاعزاء، الى اي واحد عنده اي استفسار او اي تساؤل، الارقام ديالنا دائما كتواجد اسفل الفيديو، تواصلوا معنا عبر الواتساب او عبر اتصال هاتفي، نجاوبكم على جميع التساؤلات ديالكم. ونتمنى من الله ان الفيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكونوا عند حسن الظن ديالكم. متابعينا الاعزاء، كما كتلاحظوا الشقة اليوم شقة رائعة جميلة هي دائما كما عودناكم، ودائما المنتوجات ديالنا كنحاولوا نقبوا لكم على منتوجات رائعة باش تنال الإعجاب ديالكم. متابعينا الأعزاء، اخواني اخواتي، الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ما فيها باس تشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله، وخليو لنا شي تعليق وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء، الناس اللي مهتمة بهذا المجال، اللي كيقلب على سكن. مرحبا بكم معنا. كما كتلاحظوا هذا مدخل العماره، عمارة رائعة عائلية كتواجد في مجمع سكني مغلق عائلي. هذا المدخل ديال العمارة كما كتلاحظوا، وهذه الساحة ديال المجمع انتم تشوفوها معنا. متابعينا الاعزاء، نتمنى من الله ان الشقة اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم على المتابعه، ونتمنى من الله اننا نكونوا كنا خفافين على قلوبكم. في فيديو قادم ان شاء الله متابعينا الاعزاء، مع السلامه.